برنامج حزوره بشده، ويانا متسابق، خلينا نساله. مرحبا. يعني ما يصير هيك تاخير هذا. انا ايش طلبت؟ هو طلبت تمن برياني وتشريب وقوزي باللحم، يعني شنو حصل على الواحد ياكل هيك لقمة لقمتين؟ زين، وانا ايش علي؟ انتم مشتغلين بالمطعم؟ لا، انا ما اشتغل بالمطعم. لحد هسه بس كلينيس شاكل كلينيس احكي. لا، احنا برنامج، انا ما لي علاقة بالمطعم. شو اسوي لكم برنامج؟ شنو تخوفيني يعني؟ شنو برنامج؟ لا، ما خوفك، اذا جاوبتني على السؤال الاول راح تاخذ 100 دولار، تطلع فلوس العشاء، واذا جاوبتني على الثاني هاي 500 دولار، واذا تجاوب على الثالث تاخذ الشيء. انتم مشتغلين بالمطعم؟ لا، ما اشتغل بالمطعم. السؤال الاول: ما هو الشيء الذي اذا اخذنا منه زاد وكبر؟ اذا اخذنا من شنو راد العلم؟ الحفره. اجابتك صحيحه، ربحت 100 دولار. صحيح، خلي يجيبون الاكل، يلا احكي. هسه اقول لهم يجيبوا لك الاكل. والسؤال الثاني: اكمل الحكمة التاليه: اذا كنت تتعلم من اخطائك ف استمر بالخطا حتى تتعلم اكثر. واجابتك صحيحه وربحت ويانا 500 دولار. 500 دولار. القوزي وين؟ القوزي. قوزي وين وديته؟ بس لا نمت ونسيته، احكي. السؤال الثالث والاخير اللي راح يربحك الشده اذا جاوبت. الشدة ما اريدها، احكي. ايش قد جوعان لعد؟ كم عدد طائرات الخطوط العراقية؟ ها؟ كم عدد طائرات الخطوط العراقية؟ والله بهاي اعذريني ما اقدر اجاوبك، خاف اجاوبك وتقولي لي مو مالتنا ذني ايجار. ها، صح لو غلط؟ والله هي بيها وجهة نظر، بس احنا اكيد ما راح نعطيك الفلوس. والقوزي. اقطع.